هو في حاجة يا دكتور فؤاد؟ في حاجة. اسمح لي يا دكتور فؤاد اتكلم بالنيابه عن حضرتك. اتفضل. ما انت بقيت رئيس قسم الجراحة العامة. من امتى؟ من شويه حصل اجتماع للقسم كله، زمايلي اختاروني بالاجماع. ليهم كل الشكر طبعا. طب ألف مبروك يا دكتور عزازي. في شكوى متقدمه باسم القسم كله للدكتور فؤاد من شويه. شكوى ايه؟ شكوى ضدك من القسم. قسم الجراحة العامة كله اجتمع عشان يقدم شكوى ضد زينب؟ وممضية كمان من رئيس القسم. بص يا دكتوره دعاء، مفيش حد هنا عنده اي ضغينه ضدك، بس عندنا مشكله كبيره معاكي تتعلق بالكفاءه. حضرتك النهارده خدت بيانات غلط من مريض واكتشفت ده جوه اوضه العمليات، وده كان ممكن يعرض حياته للخطر وعرضنا كلنا للمساءله. ده غير ان من يومين بالظبط اول يوم لحضرتك معانا هنا بدلت نوعين بنج ل2 عيانين مختلفين، وده برضه مساله غير مقبوله. فبناء عليه طالبنا دكتور فؤاد بوقفك عن العمل لحين ايجاد طبيب تخدير بديل، وهو مشكورا ما وقفش قدام بطالبنا واشهر بالموافقه. احنا اسفين ليك يا دعاء،